احنا كل عام نخدموا. En plus de ça، بمناسبة مولود نبوي الشريف، مرحبا بكم في مدينة وهران، وان شاء الله يدخل علينا بالصحة والسر والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. وعيد سعيد ان شاء الله كاع الامة المسلمه، كاع الدول العربيه. هذا المولد احنا نرحبوا به، والله يجعل ربي ما يقطعتناش العادات. عندنا هنايا نديروا الرقاق، نديروا بركوكس، نديروا رفيس، وكل عام ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر لينا ولخوتنا كاع.